واحد عنده في عمره 60 عام يدور بالبطاقه الوطنيه، هذا لا يعقل. مصر على الاضراب الى تحل المشكل ديالك. الى لابد. واش انا غادي، انا الا طحت في الزنقه شكون غادي يعرفني؟ لكن هاد الناس، كاينين الناس اللي ما تيخافوش الصراحه. اذا هذا هو السيد، هاد الدوايات ديالو كما كتشوفوا بالصوره. ها انتم السيد، السلام عليكم. سلام. لا، قالوا يا ما كاينش القيد، ما كاينش اللي غادي ما كاينش. هادشي لا مدخلة لاي واحد الا ها هو cardio، ها هو ديال القلب، ها هما ديال هادي ديال القلب. ها هو ديال الانسولين، هادي rapide. وهادي البطيئه. ها هي. ها هما. ها هي البطيئه. تندق وحده الصباح 12 وتندق الاخرى 10 وفي الليل. دابا انت مصر على الاضراب على الطعام ها؟ مصر على الاضراب الى تحل المشكل ديالك. الى لابد. واش انا غادي، انا الا طحت في الزنقه شكون غادي يعرفني؟ مثلا الا طحت، قدر الله، هذاك الشيء عمر بيد الله، الا طحت شكون يعرفني؟ فين غادي نتلاح؟ هاد السيد راه دويت معاه وصفت، قلتها للسيد اللي هو مكلف بالوراق، اللي مكلف بالوراق، قلت له الله يجازيك بخير، قول ليه راني مريض وانا ما يمكنش هذه شهاده la carte nationale راه ماشي زعما permis ولا carte grise اللي فيها واحد، لا شاد la carte راه هي البدايه ديال الاوراق. راه كاينين اوراق اللي تحتاجوا la carte nationale، راه comme le début ديال سميتو. ولكن هذا السيد ما فهمش، وصلوا ليه رساله او ما عرفت ما وصلوش ليه رساله، الله اعلم. ف سميتو البحث، انا عندي بحث ديالي وكاع بلا ما يكون البحث يمشيو يجبدوا الاوراق l'archive، غادي يلقاوني انا تما، غادي يلقاوني سميتو. اذا كنتمناو الحل ديال المشكله ديالك ان شاء الله. الرساله اللي حنا وصلناها للجهات المعنيه والمسؤوله. انا تنطلب من السيد، ولكن راه على راسهم صاحب الجلاله، الله ينصرو والله يخليه لينا، ما كاينش هو رافع لنا راسنا، ما نكذبوش بدون نفاق لا والو، صاحب الجلاله رافع لنا راسنا، الله يحفظه لنا ويسترو، الله يجعل ربي يحفظه ويسترو. ولكن هاد الناس، كاينين الناس اللي ما تيخدموش صراحه، كاينين ناس ما تيخدموش قسما بالله، او ما بغاوش يخدموا او تتباطؤوا في الخدمه. قسما بالله. ونطلب وزير الداخليه باش يتدخل في هذه النزيله هذه، راه مصيبه هذه. واحد عنده في عمره 60 عام يدور بالبطاقه الوطنيه، هذه لا يعقل. الولد ديالك في واخده ولد واخدة عنده واخدة شهاده سكنه، اي تصوبت لي la carte bus. La carte ديال البيس خصها تكون شهاده سكنه باش يعرفوا فين ساكن. عنده مول كما تشوف، كما في الوراق، هي مراتي عندها. كل شيء عندك. الزوجه ديالي انا صايبتها لها هنا، ولكن ما عندك شي دويره اخرى ولا شي حاجه غيقول لك ما ساكنش معاهم ولا شي حاجه؟ لا، نفس الدار اللي ساكن فيها انت. هي نفس الدار. كنطرحوا اسئله. اي نفس الدار وكون نفس عندي الدار. هو كون عندي الصراحه تنتمنى الله تكون يعني انت عندي. مقيم انت دائما في هذه الدار هذه كون اللي هنايا. عندي. ما نوصلش لهذه. اذا هذا الدار هذه اللي ساكن فيها هنا في هذه المنطقه اللي تبع المقاطعه هي اللي ساكن فيها هي صفه اللي دائمه. دائمه. وهذا شيء غريب. رساله وصلت، شكرا. الله يحفظك. شكرا.